برشا يقولوا انت ما نجمتش تسامح. الحكاية اللي صارت في برنامج Bas les masques وقت اللي جابوا ريم البنا، غاضتك الحكايه، قعدت في قلبك انه نفس القناة تعدي؟ لا لا، غاضتني، لا قعدت في قلبي الحكايه. لا، الحكاية هي معناتها d'une façon générale الحكاية هو spot هبط، هو وقت émission كان يرأسها امين غارة، هبط spot جاب donc ريم البنا. و donc وتكلمت وهي باقي مسكينه، معناتها عندها مشكل، معناتها مشكلة يظل مريم بن مامي هي déjà. شنو مشكلتها معاك؟ ما نعرفش، je sais pas. انا المرة هذيك شفتها معناتها مرتين في حياتي، امني معناتها وراس بنتي الغاليه، je l'ai vue deux fois dans ma vie، ومع معناتها وطلعت وقتها في ديما لاباس، وهي باقي تكمل وتحب هكا توسخ لي سمعتي، ما نعرفش علاش. طلعت في ديما لاباس وقلت انا اتحداكي لو كان انت شاد عليها حاجة ولا عندك عليها حاجه، فهمت؟ وضربك كشفني ما شاد حتى شيء، معناتها ما تعرف حتى شيء، خاطر انا j'estime اللي ما فما حتى حد شاد عليها حتى شيء، معناتها فهمت؟ Tu vois، معناتها انا je vis une vie simple وميمه معناتها une vie très simple. Je m'occupe de ma fille, je vis normalement à la maison avec mes parents. J'ai un homme que j'aime beaucoup. كهو حياتي عادية كإنسان عادي. أنا ما عنديش la vie اللي يحكيوا عليها، la vie des stars entre guillemets. Là. Je ne l'ai pas celle-là. معناتها ni je sors, ni je rentre, ni rien. Je fais mes voyages معناتها وحدي مع عائلتي، مع اموري. معناتها ما عنديش كالانستغرام برشا اللي j'expose ma vie معناتها على الاخر ونولي العباد qu'est-ce que je mange. انت déjà قلت علاقتك بالانستغرام محدوده. معناها فهمت كيفاش معناتها. اما هذا ما يمنعش انت تغششت وقتها مريم، غششت على القناه. انا وقت خاطر الحلقة اللي من بعدها في مجدي ما كنتش حاضره. ها باش نقول لك علاش، على خاطر انا تغششت، oui c'est vrai تغششت، على خاطر هذيك القناة هذيك نعتبرها داري، وما يجيش واحد يقتحم من دارك، يدز باب الدار ويدخل. انا تغششت على امين قاره وقتها l'époque وقلت له راه ما يجيش، فهمت؟ وسامي qui il a validé le spot، وسونيا دهماني زاد a validé le spot. ما شافوهش le spot، ils l'ont pas vu، فهمت؟ ils l'ont pas vu و ils m'ont convaincu qu'ils l'ont pas vu. نجم تصير validation من غير ما يتفرجوا على spot؟ شو ما تنجمش اوغزي، نقول لك حاجه، ما هو spot c'est que معناتها ديما تقعد tu valides, tu valides, tu valides. تنجم تفرج من الاول، تعرف اللي celui qui fait le spot، تعرفوا ديما il fait un bon spot، فهمت؟ انا je pense اللي وقتها هما شافوا هكا le début وكهو قالوا c'est un spot normal comme tous les spots, tout simplement. بعد quand moi je me suis énervée قلت لهم تنحيوا spot، تنحى spot هو. نحى، صحيح. اي، تنحى spot معناتها. امين قال شنو قال لك وقتها؟ il s'est excusé وقال لي سامحني، كل شيء، مع اعتذاراته ما قبلتهمش انا، معناتها خاطر هو اللي عامله مش حلو حتى تعرف.